السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. اليوم فيديو جديد ديال الرفيسه. هاد النهار هذا ولدت فيه اختي، وهانتوما كتشوفوا كان درنا ليها الرفيسه. انا قديت ليها الرفيسه بالدجاج البلدي اختي، ايوا اختي ولاديس والعطريه ديالو وشوية د السانوج. المهم راكم عارفين سميتو الرفيسه ديال النفيسة اش كيكون فيها، والثومه والعطريه والمسائل ديالها. كاين اللي كيدير حتى المساخن، انا بالنسبة لي ما درتش المساخن. وهنايا درت فيه سميتو شي بيض البلدي. هنايا صافي صوبت المسمن ديالي، طيبته صافي. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، المسمن جا غزال. هنايا غادي ندوز غنصاوب ليها اللويزه، راكم عارفين سميتو بحال هادشي. يعني المراة فاش كتكون والده كتبغي شي حاجة تكون سخونة. هانتوما هنايا دزت نسقي ليها الرفيسه ديالها، تا لبست كاع ووجدت راسي ولبست بانني باش تبقى ليا سخونة. هنا صافي دزت كنسقي لها في هاد القويميله هادي باش تبقى ليها سخونة، وفعلا والله الا وصلتها باقا سخونة. ايوا صافي هنايا غادي نسقي الرفيسه ديالي. انا المسمن كنفورو واخا كنطيبو، من بعد فاش كنبغي نسقي تاني كنفورو بحال هكا باش يبقى سخون، وكيجي رطب بزاف. ايوا صافي هنايا سقيت، غنسقي نكمل التسقيه ديالي وغندير داك الدجاج ديالي حتى هو طايب جفتي. ايوا صافي وغنزوقها بدوك البيضات اللي طيبت بلديين. ايوا صافي وغنحز قويميلتي وغنمشي نشد الطريق.